السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائنا المتابعين. والنهاردة إن شاء الله هتكلم عن موضوع مهم، وهو إزاي أنت كأم تعرفي ابنك رضع كفايته وشبع ولا ما شبعش، وفي نفس الوقت هل جعان ولا مش جعان، وبعد فترة قد إيه بالظبط أقدر أقول إنه جاع وأرضعه أو ما رضعهوش. وكمان هنعرف كام رضعة في اليوم كافية، وامتى بديله زيادة وأثر ده عليه. أول حاجة هنتكلم فيها، لازم نبقى كلنا عارفين إن الرضاعة الطبيعية هي نعمة من نعم ربنا علينا، وإن على قد ما نقدر نحاول نلتزم بيها وما نجدش بديل ليها إلا إذا كان في داعي لكده، داعي قوي. مفيش مانع قوي يتسبب في إن أنا أبطل رضاعة طبيعية، ما بطلش رضاعة طبيعية. دي كانت مقدمة مهمة، لأن لازم نعرف إن الرضاعة الطبيعية لا غنى عنها أبدا. كمان لازم نعرف إن الرضاعة لازم تكون حسب رغبة الطفل وقت ما يطلبها، وهنعرف إزاي بيطلبها، وفي الوقت المناسب لما يطلبها نديها له عشان أحقق الفايدة القصوى ليه وليا. نبدأ في موضوعنا. إيه هي العلامات اللي أعرف بيها ابني جعان ولا لا؟ اغلبنا اول حاجة هتيجي في باله ان هنقول ان بيبكي، لكن لازم نعرف انه على عكس ما نتوقع ان البكاء هي اخر علامة من علامات الجوع. قبل البكاء في فترة طويلة هنعرفها دلوقتي بيحصل فيها علامات مميزة، ممكن لو انت كأم اتدربت عليها هتساعدك وهتساعد الطفل. هتساعد الطفل لان هو هتوفر عليه مجهود انه يستنزف وقت طويل في البكاء والجوع، فوزنه هيتأثر وكمان بدنيا ومجهوده هيقل. وهتساعدك انت لانها هتعمل لك ارتباط شرطي ما بين نزول اللبن والعلامات المبكرة، فبالتالي هتقدري انت كمان بعد كده مع الوقت تبقى عندك خبرة تعرفي ان دلوقتي حان وقت الرضاعة ولا لا، وكمان بالطريقة دي هتنظمي الرضاعة احسن واحسن لطفلك. العلامات دي بتبدأ بشكل تصاعدي، بيبدأ يحرك ايده ناحية فمه ناحية بقه، بعد كده يبدأ يمصمص شفايفه، زهق منك خلاص يبدأ يبقى ساير وهايج وعصبي ومتنرفز، اجيتيتد خالص نقول عليها. الحاجة الأخيرة بعد كل ما زهق بقى وكل ده يبدأ يحرك رجله بشدة ويضرب ويخبط برجله، ونقول عليه بيرفض برجله عشان خاطر ينبهك أنا جعان. خلاص زهق، عمل كل اللي يقدر عليه، ما انتبهتيش، يوصل لآخر حل عنده انه يصرخ بأعلى صوته ويبكي. ده بياخد كام؟ بياخد ساعة الا ربع. كام؟ ساعة الا ربع، مش 10 دقايق ولا نص ساعة ولا ربع ساعة ولا تلت ساعة، 45 دقيقة من أول ما يبدأ يحرك إيده ناحية بقه ويحس بالجوع لغاية ما يوصل إنه يصرخ ويبكي. تخيلي ساعة الا ربع بيعاني الجوع، هتوصل له، هتأثر على وزنه قد إيه، وهتأثر على مجهوده قد إيه. كمان لما هتيجي ترضعي هيبقى أنت عندك مشكلة وأنت بترضعي إن أنت مش هتقدري تسيطري عليه، وهيبقى هو في أول الرضاعة صعب معاك، وده هيبقى بالنسبة لك كأم في البداية خصوصا مع بداية الرضاعة هيكون مؤلم ومتعب، لأن أنت ما بتكونيش جاهزة كافية إن أنت تستحملي المجهود ده مع التجهيزات الفسيولوجية اللي بيبدأ يتعرض لها جسمك بعد الولادة. فأنت لما كأم تعرفي العلامات المبكرة زي ما قلنا بتساعديه وبتساعد نفسك. طيب عرفنا علامات الشبع، علامات الجوع، نعرف علامات الشبع إزاي؟ علامات الشبع بالنسبة لنا وعلى عكس ما نتوقع، كتير مننا بيفترض إن نام يبقى شبع. لا، ده من 2 ل3 بس. في أول 2 ل3 من العمر نومه يعني معناها غالبا مش دايما انه شبع. وحتى دي كمان ما تقدريش تحكميها لو انت ربنا رزقك بطفل ناقص النمو او خديج، يعني ناقص النمو، مولود مبكر ووزنه قليل، كمان مجهوده هيكون قليل، وكمان قدرته حركة تناسقية ما بين حركته وجهازه العصبي لسه مش بالنمو الكافي علشان خاطر
يديك علامات شبيهة بعلامات الطفل كامل النمو. فلو انت الطفل ناقص النمو لازم تحط في اعتبارك ان مش نومه ولا قلة حركته معناها شبع ليه، لان ممكن بالعكس تكون علامة المشكلة اكبر وما ناخدش بالنا منها ويحصل مشاكل. نرجع تاني نقول علامات الشبع بالنسبة لنا. قلنا النوم في اول 2 ل3. اشهر علامة للشبع تقدري تحكمي بيها انه هيسيبك في حالك. هو بيرضع، بيمص منك اللبن بالعملية الطبيعية اللي هو متعود عليها، مجرد ما يشبع هيهدى ويسيب، وهتلاحظ ده على عضلات وجهه وعضلات ايده، هتسترخي وهيبقى ألطف كتير. في حاجة كمان أحب أنوه عليها وناخد بالنا منها. الرضاعة زي المنوم. يعني إيه؟ يعني هو بمجرد ما بيرضع ويمسك صدر الأم بيسترخي، وممكن يدخل في النوم، نوبة نوم كمان. لازم انت كأم تبقى عارفة كده. فلو نام هتحاولي بحركة بسيطة تسحبي منه الرضاعة. لو هو تحت تأثير المخدر وجعان هيصحى ويكمل رضاعة. لو نومه ده كان خلاص لأنه هو شبع، خلاص هيسيب صدرك وهيكمل نوم. وبكده ما تبقيش انت ظلمتيه، وفي نفس الوقت عرفت تفرقي ما بين اثر الرضاعه كمخدر او مهدئ ليه واثر الرضاعه انه خد كفايته يعني من الرضاعه وخلاص هينام. كده نكون قلنا ازاي اعرف ابني جعان، ازاي اعرف ابني شبعان. ان شاء الله في الفيديو الجاي هحاول نتكلم عن ازاي اقدر اقيم ابني بيرضع كتير، بيرضع قليل، بيرضع اللي يناسبه، هل محتاج ازود له لبن صناعي ولا لا، ازاي اعرف بحاجات اقدر امسكها في ايدي واقول انا كده ابني كويس او ابني مش كويس. هعرفها لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. انتظرونا، وما تنسوش لو انتوا شفتوا الفيديو تشتركوا في القناة بتاعتنا علشان خاطر يوصلكوا كل جديد. قناة صحة طفلك مع دكتور أحمد مهنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.